الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الأول فليس قبله شيء، والآخر فليس بعده شيء، والظاهر فليس فوقه شيء، والباطن فليس دونه شيء. له الملك وله الحمد، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين وهاديًا ومبشرًا ونذيرًا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وتركنا على المحبة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. التقوى هي وصية الله للأولين والآخرين. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها المؤمنون، إن القلوب قد أصبعين من أصابع الرحمن يقلبها كيف يشاء، فالسعيد من زكى قلبه بالإيمان وعمره بذكر الله وطهره من الكبر والحسد والبغل والبغضاء. يا عباد الله، إن الدنيا دار ممر لا دار مقر، وإن الآخرة هي دار القرار. فطوبى لمن قدم لنفسه زادا، وأكثر من الاستغفار، ولزم القرآن، وحافظ على الصلوات، وأحسن إلى الوالدين والأرحام، وراقب الله في السر والعلن. وقد قال نبينا صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أموالكم، ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. فجددوا إيمانكم أيها المؤمنون، جددوا إيمانكم، وأكثروا من قول لا إله إلا الله، وعمروا أوقاتكم بالطاعات، فإن الأعمار قصيرة والموت يأتي بغتة، والكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولجميع المسلمين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، كما قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد
واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وبعد ذلك قال الله تعالى أمرنا إن الله يأمر بالعدل والإحسان. وقد قال الله تبارك وتعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين وعن سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب للدعوات. اللهم ارض عن أمهات المؤمنين وعن أهل بيت نبيك الكرام وعن فاطمة الزهراء وعن علي والحسن والحسين وعن سيد الشهداء حمزة وجعفر ذي الجناحين ومصعب بن عمير وسمية بنت خياط وعن جميع الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين واحفظ بلاد المسلمين وانصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم اشف مرضانا اللهم ارحم موتانا واقض الدين عن المدينين وفرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين وارزقنا حسن الخاتمة يا الله، وارزقنا حسن الخاتمة واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.